يعني اول مره في حياتي اشوف حيوان السفنج. فعلا الاسفنج هو حيوان مائي بيطلع في الميه، ميه البحر، في البحر الاحمر اهو. وفعلا اديني بجيبه. يا سبحان الله، يعني ايه سبحانه فيما خلق. حيوان الاسفنج يعني اول مره اشوفه. انا كنت بشوفه في المراتب بس، اول مره اشوفه في البحر، اول مره اصوره. وازاي سبحان الله، يعني ايه المفروض ان الاسفنج ده بيمتص الميه، وفعلا اهو بيمتص الميه. وبيعمل ايه سبحان الله، يعني سفنج خام. حيوان الاسفنج فعلا هو حيوان مائي بحري يمتص الماء. طول ما احنا شايفين على الشاطئ كده بنشوف عجائب، لو في خلقه حكم. مسافة طويلة قوي، شكل مفيش حد في البحر غيرنا. قلت لهم ننزل من بدري والله، عشان ايه نحاول نختص لنا 10 دقايق حتى. يكون واضح ان البحر كله فاضي، وماشيين مسافة كبيرة بتاع 2-3 كيلو، مفيش حد غيرنا احنا والجبل وربنا والغربان طبعا اهي، طير الغراب. وانا مش عارف يعني المية طالعة من البحر، البحر كان طالع ده كله ورجع. يعني احنا في الجزر دلوقتي مش في المد. ان القمر بدر. احنا في النهارده 14 من الشهر الهجري، ربيع الاول. فيا سبحان الله، حطها في الميه كده تدخل تنمو جوه اهي. سبحان الخالق، هي ما زالت في الميه تنمو بقى في بيئتها. كانت طالعه مع المد، ارجعها في الجزر. طبعا البحر الاحمر ميه نقيه جدا.